الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة، ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة
بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير الله أكبر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإن لا يغفر الذنوب إلا أنت لا إله إلا الله الحليم الكريم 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 لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب
العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت. أستغفر الله العظيم من كل ذنب قد فعلت، يا ليتني ما فعلت لم أعد أفعل. أستغفر الله العظيم من كل ذنب قد فعلت، يا ليتني ما فعلت لم أعد أفعل. أستغفر الله العظيم من كل ذنب قد فعلت، يا ليتني ما فعلت لم أعد أفعل. أستغفر الله العظيم من كل ذنب قد فعلت، يا ليتني ما فعلت لم أعد أفعل. أستغفر الله العظيم من كل ذنب قد فعلت، يا ليتني ما فعلت لم أعد أفعل. أستغفر الله العظيم من كل ذنب قد فعلت، يا ليتني ما فعلت لم أعد أفعل. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. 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 لا يغفر الذنب العظيم إلا الرب العظيم. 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 يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا
ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال يا الله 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 الله يا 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 الله اللهم يا جليس الذاكرين اللهم يا أنيس العابدين اللهم اجعلنا في قرب دائم إلى جنابك الكريم صاحب الهم إن الهم منفرج يا الله يا الله يا صاحب الهم يا الله إن الهم أبشر بخير فإن الفارج الله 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 يا الله يا فارج الهم يا الله يا صاحب الهم يا الله يا
فارج الهم يا رب. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه يا الله. لا تيأسن فإن الكافي الله يا الله. الله يحدث بعد العسر ميسرة. لا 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 تجزعن فإن الصانع الله يا الله يا الله. فإذا بلي فثق بالله يا الله يا الله. فإذا بلي يا رب فثق بالله وارضى به يا رب. فإذا بلي فثق بالله وارضى به. إن الذي يكشف البلوى هو الله. الله الله. والله يا الله. والله ما لك غير الله يا الله. والله يا الله ما لنا غيرك يا الله يا رب. والله يا الله ما لك غير الله من أحد. فحسبك الله يا الله. فحسبك الله. فحسبك الله. في كل لك الله يا صاحب الهم يا الله. منفرج. أبشر بخير فإن الفارج الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عن المسلمين يا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عن يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم. أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عن المسلمين وليس نرجو سواك وليس نرجو سواك. فادرك إلهي دراك قبل الفنا والهلاك يا عم دنيا ودين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عن المسلمين يا ربي ضاق الخناق من فعل ما لا يطاق يا ربي ضاق الخناق من فعل ما لا يطاق. فامنن بفك الغلاق لمن بذنبه رهين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج عن ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام
ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله فرج عن المسلمين. اللهم آمين اللهم آمين. صلاة الحاجة أثابكم الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك يا الله ما ذكرناك حق ذكرك. سبحانك يا كريم ما عبدناك حق عبادتك. سبحانك يا رحيم ما شكرناك حق شكرك. سبحانك ما ألطفك. سبحانك ما أكرمك. سبحانك يا حنان. سبحانك ما أرحمك. سبحانك يا عفو يا الله يا عظيما في علاه. يا من يجيب من ناداه. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا. يا ذا النعماء التي لا تحصى عددا. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الطول والإنعام. أتيناك في رمضان أتيناك في رمضان ها قد أتيت وحسن ظني شافعي يا رب. ها قد أتيت وحسن ظني شافعي ووسائلي ندم ودمع هاطل. أتيناك بذنوبنا يا الله. أتيناك بسوادنا يا الله. أتيناك بطيننا يا الله. نرجو رحمتك في أول ليلة من ليالي رمضان يا الله يا رحمن يا كريم يا عظيم يا جليل يا حميد يا مجيد يا الله. يا من علا ورأى ما في الغيوب وما تحت الثرى وظلام الليل منسدل. أنت الغياث يا رب. أنت الغياث لمن ضاقت مذاهبه. أنت السبيل لمن حارت به الحيل. إنا قصدناك يا الله. إنا قصدناك والآمال واثقة والكل يدعوك والكل يرجوك. يا من قصدوك فوجدوك. اللهم لا تدع لنا ذنبا الليل إلا غفرته. يا حي يا قيوم لا تدع لأحد منا الليلة ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا حاجة هي لك رضا ولنا بها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا رب العالمين. اللهم أعنا على صيام رمضان. اللهم أعنا على قيام رمضان. اللهم أعنا على فعل الخيرات وحب المساكين يا أرحم الراحمين يا الله. نسألك يا عظيما في علاه أن تفتح على قلوبنا لتلقي تجلياتك في ليلة القدر يا الله.
يا الله يا عظيم يا رحيم يا الله، أنت أتيت بنا من بيوتنا، جافينا جنوبنا عن المضاجع طمعا في رحمتك، طمعا في قربك، طمعا في مغفرتك. يا عظيم يا كريم، لك الحمد يا الله أن أكرمتنا بالوقوف بين يديك في ساعة السحر. يا ذا الجلال والإكرام، نرجو رحمتك يا رب، نرجو عفوك يا رب، نرجو رضاك يا الله. نسألك أن ترضى علينا، فقط أن ترضى علينا، ارضى علينا رضا لا سخط بعده، وعلى والدينا وعلى أزواجنا وعلى أولادنا. يا ذا الجلال والإكرام، كرامة لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.